السلام عليكم حبيباتي الغاليات، فيديو جديد في قناتكم قناه شهوة صفاء. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ومبروك عواشركم. نتمنى تدخل عليكم الصحه والسلامه باش ما تمنيتو ان شاء الله. في هذا الفيديو بغيت نشارككم خبيزات اللي غادي نديرهم للعيد. غادي ندير الخبز عادي بمكونات اللي غادي تخليه يجي طري اكثر ويجي خفيف اكثر وزويون، وغادي نحضروا هكا خبيزات او ميني باغيت هكا على حساب لي ساندويتش. راكم عارفين مع العيد وصباح العيد كنبغيو نديروا الملفوف ديال الكبده وكل شيء، وكيعجبونا يكونوا هاد الباغيطات الصغيورين، خاصه الا كانت خدمه يديكم كيجيو خفاف البنات ريشه وسهلين التحضير ديالهم. المكونات ديالهم هي اللي كتخليهم يجيو خفاف، وواخا يباتوا لكم ما كيتفتوا ما والو، كيبقى الخبز هو. فتابعوني نشوفوا المكونات وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. فانا غادي ندير تقريبا شويه كميه شويه يعني متوسطه. انا درت هنا 3 ديال الزلايف ديال الفينو، يعني الفينو هو سميده الرقيقه كاع، يعني هي الرقيقه كاع. ممكن تعوضوه بالسميده ديال الحرشه اللي نديرو بها الحرشه، يعني متوسطه. انا خديت 3 ديال الزلايف، يعني الزلافه هي الغرفيه، حنا نقول لها غرفيه ديال الحريره، هي اللي عبرت بها. 3 ديال الزلايف نتاع الفينو. درت عليه واحد 2 ديال الكيسان كبار ديال الماء دافي، 2 كيسان كبار ديال الماء دافي درتو فوق داك الفينو، يعني غير باش نفخه، يعني نخليه يرطب شويه. اتفقنا؟ كنخلط هذاك الفينو بالماء، كنرونه كما شفتوا بالماء بهذه الطريقه هذه، وغادي نخليه غير واحد 5 دقائق يرتاح باش نديروا عليه المكونات اللي غادي نضيفوها في هذا الخبز هذا بهذا الشكل. من بعد ما خليته يرتاح واحد 5 دقائق كيرطب هذاك الفينو، غادي نديروا عليه المكونات الاخرى. عندي انا تقريبا درت هنا معلقه كبيره ونص ديال الملحه، غادي نزيد كذلك معلقه كبيره ونص ديال الخميره الفوريه او خميره الخبز بهذا الشكل. غادي نزيد عليهم واحد المعلقه صغيره ديال السكر بهذه الطريقه، وغادي نزيد معلقه كبيره ديال الزيت، معلقه زيت كتخلي الخبز يجي طري. وهنا اختياري انا غادي ندير كاس صغير ديال الحليب دافي، وانتوما اختياري تقدروا ترونوا غير بالماء. انا درت كاس صغير ديال الحليب وزدت في الاخير كاس كبير ديال الماء. غادي نكتب لكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. داك الحليب هو اللي كيخلي الخبز واخا يتعطل عندنا ما كيتفتتش، كيبقى زويون. فكما شفتوا درت هذاك الكاس الصغير ديال الحليب دافي وزدت عليه كاس كبير ديال الماء دافي، يعني المجموع عندنا 3 كيسان ماء دافي وكاس صغير حليب. فهنايا ملي خلطتهم هذوك المكونات بديت كنضيف الدقيق تدريجيا شويه بشويه. بالنسبه للدقيق هنا خدا لي 4 ديال الزلايف، 4 ديال الغرفيات نتاع الفرينه، او على حسب ما تجمعوا نتوما العجينه ديالكم. كتضيفوا ديك الفرينه اللي تكونوا مغربلينها اكيد شويه بشويه حتى كتجمع لكم العجينه. في نفس الوقت ما كتكونش واحد العجينه اللي قاصحه، يعني العجينه خصها تكون كتلصق في اليد، يعني خفيفه مطلوقه. صافي هنا كنفز يدي وكندلكها شويه، احسرها على الدليك ديال الزمان، الدليك حنا نقولوا له ديال البونيه هكا كانوا يدلكوا مواتنا. فانا كندلكه شويه هكيك وكنولي المهم ضروري تدلكوه شويه البنات. هاي هكا شوفوا كيفاش كتخبطوا فيه، غير هكا كتدلكوه شويه بهذا الشكل هذا حتى كتحسوا بالعجينه ولات عندكم ملينه في يديكم، يعني طريه ومتجانسه بهذه الطريقه هذه. ضروري البنات الخبز باش يجيكم زين. صافي البنات كتستمروا هكا تقريبا واحد 5 دقائق هكا صافي، وكتخليوه في القصعه كتخليوه كيخمر. ديجا شاركت معكم انواع كثيره ديال الخبز، وهذا النوع انا كنديرو هكا في الاعياد ولا شي حاجه لحقاش كيقعد لي مده طويله. فانايا غطيته كما راكم تشوفوا، غادي نخليه حتى يضاعف ديال الحجم ديالو ويخمر مزيان كما راكم تشوفوا الحجم ديالو تضاعف والعجينه خمرت لنا مزيان. دركي غادي كنفز يدي بالماء وكننزل منها هذاك الهواء اللي فيها بهذه الطريقه هذه. شفتوا معايا؟ صافي دركي غادي نبداو نقرصوا الكريسات العاديين. انا غادي نقرص ديجا في الفينو بعدا. ممكن تعوضوا الفينو ديجا في الخبز بعدا ملي عجنتوه، ممكن تعوضوه بالقمح بالزراع، يعني انا كاع انواع الخبز شاركتها معكم. انا دركي درتو بالفينو، غادي نقرص في الفينو. فهنايا كناخذ الحجم اللي بغيت ندير فيه الخبيزات. فانا غادي ندير هنا تقريبا غادي نخرج واحد 4 ديال الخبزات كبار، وغادي اللي بقى غادي نديره ميني باغيت صغيورين على حساب الساندويتشات.
فشنو كندير؟ كناخذ الكره اللي بغيتها كنصاوبها كما واضح في الفيديو، وكنفزقها شويه بالماء، غير هكا كندير في يدي الماء، ماشي كاع تغطسوها في الماء، غير كنفزق يدي في الماء وكندهن لها الوجه ديالها بهذه الطريقه كي راكم تشوفوا. ومن بعد كنحطها وكنفندها من جميع الجهات في الفينو بهذا الشكل هذا. شفتوا معايا؟ صافي. وكنحطهم، كنوجد الصينيه ديال الفرن ديال اللي غادي ندخلها الفرن، كنفرش لها ورق الزبده. من الاحسن البنات ورق الزبده، يعني بكري كانوا يديروا والدينا هذوك الكتاتن وتبقاي ترشي عاد السميده والروينه، ولا اليوم ديري غير هكا ورق الفرن وكتحطي الخبز ديالك كتقرصيه تما كيخمر وتما كتدفعيه يطيب، ما كتروني ما والو. فحطيت الخبز ومن بعد قرصته، كتقرصوه رقيق باش ما كيتنفخش بزاف في الفران. هنا كيما بغيتو، انا جوج غادي نفلحهم هكا بالسكين، وجوج الاخرين غادي ندير فيهم هكا تقيبات عاديين كما ديال زمان. صافي. وغادي نخليهم يخمروا. هادوك الربعه راني درتهم في الصواني، كتغطيوهم وكتخليوهم كيخمروا. وبالنسبه لهادوك لي ميني باغيت غادي نقول لكم كي ديروا تحضروهم. فانا كناخذ كويرات صغيورين، يعني حقا صغيورين تقريبا قد التفاحه هكا اللي تكون شويه صغيره، كناخذهم وكنحطهم مباشره في الطبق اللي فيه الفينو بهذا الشكل هذا. نتوما البنات تحكموا في الحجم، يعني انا درتهم صغيورين يعني ميني باغيت، بغيتو ديروهم باغيطات كبار اكيد غادي ديروا العجينه كبيره. فهنايا كنفندهم حتى هما في هذا الفينو مزيان، ولا فندوهم في السميده ديال الحرشه المتوسطه، ولا فندوهم في القمح، ولا في التشيشه، يعني فاش ما درتوهم البنات غادي يجيوكم زوينين. صافي كنفندهم بهذه الطريقه. كنشد انايا القراصه كنرشها هكا بالفينو، كنحط واحد الكره، كنشد الدلاك وكندلك هذيك الكره، كنورقها بهذا الشكل هذا تكون شويه رقيقه باش نشكلوا دوك لي ميني باغيت بهذا الشكل. شفتوا معايا؟ وكناخذ شوفوا بهذه الطريقه كنلوي وكنضغط، كل ما كتلويو لويه كتضغطوا مزيان بصبيعاتكم بهذا الشكل هذا تتكملوا اللويات كاملين. داك اللويه التاليه كتلصقوها مزيان، كتضغطوا عليها مزيان هكا وكتحربلوها مليح، كتحاولوا ترقوا الجوانب بهذا الشكل هذا. صافي. وكتحطوها مباشره في الصينيه ديال الفرن، تضغطوا عليها شويه بحال اللي كتقرصوها شويه. صافي. وغادي نخليوها كتخمر. نفس الطريقه البنات غادي ندير الكميه اللي باقيه لي، يعني نرشوا سطح العمل، نحطوا الكره من العجين، كنورقوها بالدلاك هكا تجينا شويه رقيقه بهذه الطريقه. من بعد كنبدي كل طويه كنضغط بيديا، كل طويه كنضغط باش نتحصلوا على داك الشكل، يعني داك الشكل هكا طويول. ومن بعد كنحرب لها مزيان ونحاول نرققها من الجوانب بهذه الطريقه هذه. صافي. كنحطها في الصينيه، ودائما كتخليو اكيد لي سباس، كتقرصوها شويه ما تخليوهاش هكا، تقرصوها شويه وكتخليو لي سباس ما بين كل وحده ووحده. شفتوا معايا؟ صافي. غادي نستمر هكا حبيبتي. ملي كتكملوهم كتخليوهم كيخمروا، ملي كيخمروا كتشدوا سكين ولا لالام ولا، وكتبديو كتفلحوا فيهم هكا باش هكا ما يتفخوا لكمش بزاف كامل، غير هكا كتفلحوهم بهذه الطريقه. صافي. وكتشعلوا الفران ديالكم يسخن، ما تخليوهمش البنات يخمروا بزاف حتى كيفيضوا، يعني ان فوا تشوفوهم طلعوا صافي كتشعلوا الفران. بالنسبه للخبز حتى هو ها هو خمر كي راكم تشوفوا. الاخرين درت لهم تقيبات في كامل. بالنسبه للطيابه البنات كتشعلوا الفران، انا عندي الفرن الغاز، كتشعلوا الفران كيسخن مزيان. من بعد ملي كتدخلوهم نار متوسطه حتى كيطلع لكم، كتشعلوا النار غير من التحت ديال الخبز حتى كيطلع الخبز. ملي كيطلع كتشدوه وكتنزلوه، يعني النار كتولي من فوقه، كتنقصوا له العافيه، تخليوه كيحمر على خاطره، ما تجهدولوش العافيه باش ما يتحرق لكمش، باش ياخذوا يعني واحد اللويون هكا خفيف وزويون. صافي. نفس الشكل بالنسبه لدوك لي ميني باغيت، طيبتهم تحمروا مزيان من الاسفل، شعلت لهم النار من فوقهم وخليتهم عاوتاني يتحمروا، وهذه هي النتيجه النهائيه البنات. شفتوا كيفاش يجيو محمرين، كيجيو خفاف البنات، ريشه يعني خبز بالحليب كيجي زوين بزاف، وتا ديك معلقه ديال الزيت كتجي زوينه فيهم، وحتى الا باتوا كيبقاو زوينين. فانا شنو كندير؟ كنشدهم وكنديرهم في واحد الزيف حتى كيبردوا
يبردوا كنشدهم نديرهم في واحد السيف ونديرهم بلاستيك غذائي وكنديرهم في المجمد. كنهز القياس اللي راني باغيه كنجبدو وكنحيدو على جنب صافي كيجيكم زويون هكا لصباحيه العيد. انا يعجبني بعدا ندير فيه هكا. فنتمنى حتى نتوما يعجبكم الطريقه ديال اليوم وان شاء الله تجربوها. انا متاكده غادي تعجبكم. حبيباتي الى عجبكم هذا الفيديو هذه الوصفه خليوا لي شي لايك وخلي لي شي تعليق زوين. كنشكركم على كلامكم الطيب. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ومع الاصدقاء والعائله ديالكم وتهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله ودائما مع شي وصفه. ومره اخرى مبروك عواشركم. مع السلامه.